وش كنا كتزرم الناس غواد يختوجي غير دا سوراب يفرت القيسي موت شهيد يداقين غاية الجند الناس يخصت تيدي سنكرا دا السوليف تلغدوني تعالى تسولو اليومي اشكو كل ما كاين لا غدوني ورسوقي سيقنين هو عقدة تغايت سيدي قطعتنا ربي اشكو انك الاحباب كراد يحبطنا ربي بهرة هذا غيسني ربي كرادي باخت ربرتني هذا غيسني حفظ ربي هذا غي ربي ويلي حبه ينجي ويلي باغد إنك حب ربي ويلي اختلطعت كل ما اختلطعت ربي حبت ما بهرقسني حب الشباب يدعم يحب ربي ويلي اختلط التواضع ما بهرقسني حبه يولي كان الغني تيليقس التواضع يحب ربي الكرامة ما بهرقسني حبه يولي موني تدرس الحال ما شاري سكري يكفر ربي يدرس سنيت الحال ما شاري تصدقي من هو كراد كان ضد نسن هذا قسني حفظ ربي إنا يبغض ربي ويلي تعصونين ما بهرقسني بغض يولي كان شيبانا لو كان سولي تخوض يلكم يخفن الدربات انتو كان سولي سكر ولكن السلماني غراتي ديال فوق قاسن ربي يبغض ربي البخلاء ما بهرقسني بغد يولي مودي يكفر ربي الخير مشورة تسكر فود منس ارتسكر غير اللي غرات تلغ الميدن اش كايت سيدي غير كل سنة هاتي الاعمال ولي قد تسكرنا يسقن يختن يا تسكرت بافتن تسكرت يستن تسكرت في ربي الغدا على تيني الميدن اشكو كدات انا سيدي هاني وين مشك الاعمال الناس سيدي ربي ما نزا يسمكينو الاعمال الناس هو سيدي سكر ويد سكر ويد سكرت نقولو الناس سكر نايس مكينو مشيت نتسكت في ربي ورتنتسكت فود منو انت دي سكت كرا فود منو توفيتي دو كان داري لا نتسكت فدنان هادينا اش كايت سيدي ياك ولي راه يمد ريحي العوين لكن راه يمد هو العوين يدرس اشكون قدام ربي الاحباب كل ما الا نرتقيت ندمت حتى ولي شغل خير رتيتو تندمت الاختيار اللي ولي السكت اشكو يعني الصحابي الزمان رسول الله صلى الله عليه وسلم انك راضي وليون أسينا يا رب الرحمن إن يا ليتني لو كانت بعيدة يا ليتني لو كانت جديدة يا ليتني لو كانت كاملة يا رب الرحمن اللي غينا يا ليتني لو كانت بعيدة يبين ربي التواب الأقدم اللي تاسيست مسجدة المجالس نديك ربي إن يا ليتني لو كانت بعيدة متديس نهلية لقوقن أبا يقول الأقدم في ربي اللي غينا يا ليتني لو كانت جديدة يزقيا وقشابيا وقديم يبين لو كان ربي التواب نسينا متديس اللي هاد اللي قاول جديد اللي غينا يا ليتني لو كانت كاملة يزقيا نص تحكوكت يبين لو كان ربي التواب نسينا متديس اللي كثير تحكوكت كل تكمل اشكو إنا كايت سيدي وري اللي ما ديس وانا قرد نتعبد في ربي اشكو حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ربي تموست يكفاس نقص موست إذا بدرس رزق يسعني الناس تظليت نطحى إذا بدرس فال القلب الناس وزومن النوافل إذا بدرس النجاة الناس هاتي نقص سكوت هاتسيدريس توا اللي غاكورت اللي فايت إذا بدرس الردانس الناس هاتي نتعبد في ربي إذا بدرس الخير من الدنيا تولوي اللي خرت الناس هاتي نغلقيا من غير نكرا الوقت اللي كله قول نمد نكر كي لا تدرح في ربي اش كايت سيدي غير اللي سنا ما ختي النفل طاعتنا ربي إن سيدي ربي يا اسم قانينو سلايات طاعتينو هاتي اخت سلام طاعتينو راد عمر القلوب الناس الغنى عمر غيفاس الناس رزقك فربي الخير إن يقول سلام طاعتينو راد عمر القلوب الناس الزود عمر غيفاس الناس الشغل هالقلب يزلد هادي فاس نخدم تما راهو تخصى الفيتوت اللي تزلت نكروكان تغويت الشكر اشكون كسيت سيدي غير اللي سنا ما ناكل الشكوره يخت نتيجلا نكني نجلات نتكلو عرف لا غير السخر ربي اش كيغوري كير فضل ربي ولا ينجم حتى تلقى حتى اللي مش تلقى علم وتحكى مش تلاقي الفايت انك سنه فقيرين خدم الداريه نخلق اختضت هو اللي دار خدمتي قابوكل تفقيرين انت اللي يخدم غير دار تاكل انت اللي يخدم اختي المرت تاكل ابوك هذا يشغلوا كان غير الحديث اشكون يقول لي نور انت مزالان هاي اللي غراد نكر ندمو تلمي الناس هو سيدي مالا داكني هذا غوري شوبو ربي وكان اما غير شوبا ردي لدي الدولة تلمي ردي لدي
مقدار اختدي ديت مقدار اختداش كل تكرن غير كان نكني او رشوب بيتوكريس إما اختي شوفا وراين جبتين أغالا داغيش نسمر بيسوفادنس وكان هتسيدي هتشقى وكان هتيرا تسول نزرين ذيك المواعيد إلا غير سيدي العربي إذ كان ردي دور نصبرك وكان سمحنا محمد أبو الأنوار الصلاة عليك رسول يا ذاك البريتان يا مقول السنة